سعيد لاباس. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. علاش تبا أحمد؟ لا لا موجودة. الله يهنيك. الحب هذا هو الحب وليست الافعال. باجي. حاولي ان تبداي الحياه. باجي ندير لك الاخبار. لا، خلي ماماك تفرج في المسلسل ديالها. باجي شوف شنو رسمت. هبه، نوضي تنشري الحوايج. ماما، انا دابا كنرسم. قلت ليك نوضي نشري الحوايج. من أبرز المواضيع التي سنستعرضها في هذه النشرة أيضا، المالكي يبحث مع أوباما في مرحلة ما بعد الانسحاب، والرئيس الأمريكي يحذر دولا أخرى. شكون؟ مرحبا مرحبا مرحبا، زيدوا العيالات زيدوا دخلوا. مرحبا بكم، نهار كبير هذا. جلسوا العيالات، راه داري هادي. مرحبا بكم. جلسوا. مزيان اللي جيتو طليتو عليا. السلام عليكم. عبدو، خرج جيب العيالات باش يدوزوا اتاي. وانا ما بنتش جاي مسخسخ من الخدمه. شنو؟ لا صافي، نمشي نجيب الخدمه. يلا، مرحبا بكم العيالات. لا لا لا، اشتياق لمنطقة والله يعاون آسيا يحطى ونثا. لا لا لا، اشتياق لمنطقة والله يعاون آسيا يحطى ونثا. لا لا عبدو، عبدو، عبدو. شنو وقع؟ نوض اخويا. سفيان. شوف هاد باك راه غيسطيني، غيخرج لي العقل. يا جميل، الله يهديك، واش حنا غنبقاو كل ليله قلق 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 قلق؟ اش واقع سيدي؟ اش دار لك هاد الدار؟ كيفاش اش دار لي؟ دار لك انت وياه. واش انت ما كتسمعوش؟ ها انا داري ما نلقى فيها راحتي لا بالليل ولا بالنهار. اش بغيتي دابا؟ نقجو نخرجو من عندكم، نخرجو للزنقه؟ راه با هذاك ومريض. انا مالي شغلي؟ واش انت ما كتفهمش؟ ها ما كتحسش؟ حتى ولات الدوايات اللي كيشرب ولات كتجيب لي غمه في قلبي. انت بنتي اللي ولدتها من كرشي ولا شاركها معايا؟ ولا تسطيتي انت. زعما واش انت غديري عقلك بعقل دريه صغيرة وداك راه جدها. عرفني على القرين اللي ضربك وضربو. سمعتي؟ النهار الاول خديتك بوحدك ماشي تا امو بيك. شوف لي حل، يا انا يا هو في هاد الدار. جا. زاد عليك الحال الوليد. بشوية. من غدا ان شاء الله غادي نهبط انا وياك المدينة في الصباح بكري، عند واحد الطبيب تما معروف يهضروا عليه الناس مزيان، ان شاء الله ما يكون الخير. واخ الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. حاول با شوية ناس، حاول تنعس شوية، والله الله يصبحك على خير با. انت ما غتنزليش؟ لا ما تبكيش. ولا بنتي راه ما يكون الخير ان شاء الله. غادي غير نمشيو نشوفوا الطبيب وغادي نرجعوا الليلة ان شاء الله. انت عزيز على بنتي الوليد، الله تغبر عليها نهار تموت. يا ربي دير في تولي الخير يا ربي. أنت الزاعي. ياك سير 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 غير نكشم سياني فري نكشم سياني فري نافن كيسي بوغا نافن كيسي سيني بوغا كرد ناغد نوري نفتي درس ما غيتقل اللي غاد نوري نفتي درس ما غيتقل مزيان الدري الناس. هبه. حاضرة. يلا طلعي السبور، عاودي لنا على البطل ديالك. البطل ديالي هو باجدي. كملي. باجدي كان بطل ومحارب كبير في l'Indochine. الفرنسيين كلهم كانوا كيعرفوا الشجاعة ديالو. مثلا هذا مشهد من المعركة، العدو كيهجم والطيارات غير الصوت ديالها كيخلع والقرطاس خيط من السما، وهذا باجدي زايد بلاصتو ما يخاف ما يديش. بغيت طلع تسنى لحدا باب ديال ال clinique، نمشي غير لبلاصه الطوموبيل ونرجع. فين هو ال clinique؟ راهو. واخا وليدي. با ما تنساش ال sac. كان كيقول لي باجدي بأن أصعب وقيتة ممكن تدوز على عسكري هي الليل. تخيلوا معايا الليل والخلعة والسكات وكل شي كيتسنى، حتى واحد ما عرف امتى تبدا المعركة. باجدي كان كيقول لي الخلعة والسكات هما اللي كيقتلوا اكثر من القرطاس. العسكري الا ما كانش ثابت على بال اما يموت اما يحماق. باجدي كان من هاد النوع، كانت نفسه حارة، جاب العز بلادو حتى من بلاد الغربة. نسيت ما قلت لكم سميت باجدي هي با حماد. باجدي يقدر يكون بحال جدك او جدو ولا جدو ولا جدو. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يرضي عليك ولدي، ما بانتلكش واحد اردوز دازت من هنا؟ اردوز كي دايرة الوالد هاد الاردوز؟ زرقاء. قبيلة بانت لي واحد الاردوز دايزه طايره من قدام ال clinique، ياك ما هذيك هي علاش تقلب الوالد؟ ياك لاباس الشريف؟ اشنو؟ السكر. اجي بنتي، اجي اجي، ذوقي ذوقي. باجدي كان كيقول لي الوقيته اللي كتحس فيها العالم كامل نساك هي الوقيته اللي خاصك تبقى فيها ديما ثابت. اجي يا بنتي اجي، انا غادي نعطيك باش تشري وحده اخرى. ما عرفتش فين ودرت الفلوس. هاك يا بنتي. الله يرضي عليك. وانت الشريف الله يرحم لك الوالدين. سماك الله. بشير. وانا ابو احمد. بنادم تبدل. شي ما بقى كيعرف شي. الوقت بدلات. الوقت ما تبدلاتش، بقى هي هي، غير الديكور اللي تبدل. الناس غير كتجري، كتفيق باش تخدم وتاكل. علاش كيجريو؟ علاش كيقلبوا؟ الله اعلم. ظهر لي انت ماشي لهاد البلاد ياك؟ اوه، وانت؟ انا اوه. باينه. جابني ولدي هنا لعند الطبيب ومشى، ما عرفت واش تلف ولا شو وقع ليه، الله اعلم. وعنده التليفون ديالك؟ انا ما عنديش تليفون. هو عنده التليفون؟ إيه. النمرة ديالو ها هي عندي، هاي. هاي. تسنى انا راجع لك. الو، السلام عليكم اسيدي. واش انت هو ولد بو احمد؟ يا سي والد. الوالد مسكين راه في غيبوبه، راه مكرف شويه. ولا بخاف كثير انت عندك لداركم، واش دخلك انت لهاد الشقه كاع؟ فو على بشر. اندرا ولدك اورزون خارج تغطيه. على مع من كنتي كتهضر؟ لا، درت النمره غلط. واش ممكن نطلب لك ضيف الله؟ واكل بعدا ولا مازال؟ لا مازال. ناكلو بعدا ويحل الله. فكرتي لي شي فلوس ما عرفت فين درتهم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبعني تبعني تبعني. كانت الشتا خيط من السما والسما كلها برقورات، العدو كيهجم وبا جدي مخبي وسط الطرشين. هز راسو هي تبان ليه بنت صغيرة كتبكي، القرطاس ضاع عليها من كل جهة. با جدي بلا ما يفكر نقز، قال ليه السوجان ديالو فين غادي؟ جاوبو غادي نعتقها. قال ليه انت حمق؟ قال ليه با جدي لا، انا با احمد مغربي حر. ومشى با جدي يعتقها بلا ما يخاف، لا من العدو لا من الموت. انا كلشي على حساب المحل. الله يخلف عليكم اسيدي. المرأة ماتت هادي 4 سنين، عندي 3 الولاد وبنت. الولاد ما في حالهمش، البنت زوينة ومسك عليها الله، وهي عند من كنت جالس. عندها واحد الراجل قبيح ما كيحشم ما كيراعي، اسمه جعفر، والعقل الله يجيب. المشكل اللي عندي هي البنت عاقرة ما كتولدش، خفت عليها. واحد النهار اسيدي درت في عقلي غادي ندوي انا وياه في السياسة. واش جيتي عشا؟ عرفتك جيتي تعاوني. شكون نعاون فيك؟ شد ما تحشمش، عرفتك بغيتي تعاوني. الغالية شوفي الله يرحم باك، فرقي بيني وبين باك. مالي شنو داير ليك؟ كيفاش ندير ليه عاوتاني؟ راه ما خلى بيا حتى زنقه في الشرق الاوسط. مالي حنا مسطي، غير كيضحك معاك. شكون بحالك مونسك؟ شكون؟ كيفاش مونس معايا؟ راه مرضني. عرفتي شنو؟ راه ما كيسكتش من الهضره. عرفتي اش غديري؟ يمشي عند ولادو. جعفر راك عارفو ما كيرتاحش مع ولادو، يعز عليه غير متى يضحك معاك ويتونس معاك. شنو؟ راه ما خلانيش نجلس في داري، ما بقيت نقدر نرتاح. هاكي غير انا ولا هو في هاد الدار. ما جعفر ما جعفر. جعفر هادشي كاع اللي واقع لينا ومازال كضحك. با احمد، وشنو نبكي؟ نموتوا بالفقصه. والمهم المهم شوف لنا فين نباتوا هاد الليله، الله يجازيك بخير. مولاها ربي تبع. تبعك وعندي فيك الثقه، الحمد لله. هبه هبه. باجدي فين هو باجدي؟ باجدك زاد عليه الحال باش دولنا في clinique. سير نسي بلاصتك. هنا فين غنباتو؟ هاي هاي هاي، فين غادي ندير رمي؟ كنقلبوا فين نباتو. البيوت عامرين، الا بغيت تباتو هنا لتحت 10 دراهم الواحد. الواحد؟ الواحد. عطيها السي البشير. هاكا سيدي. اجينا. البصرة هي كرتون على بني راه 10 دراهم ديال الفراش. شحال؟ 10 دراهم نتوما بيه. هذا سيدي. الفراش على بني. اجي الجميل. يا ارخي. احمد يا امك. عاونا شويه. يا امك يا امك. انا شنو أنفجر. سي البشير، الفلوس اللي كنت كنقلب عليهم ها هما لقيتهم. سي البشير. صباح على خير. يا جميل يا هيا داك السخط بعيد على الرجل رامري. دخل سوق راسك انت الخانز، ريحتك عاطيه بجافين. خلي راجل الثقه. أشيل في راسك على فو على بنادم حكار. يا أمك والله أمك ونطلعك، ولكن القلب غيخوموه بالنار على القلب اللي كيعاود عايش. ورقيني يا زين. عايش. شنو؟ شربوا. حار. ايه بغيت نحس. الله يرحم والدي. سي البشير، سي البشير، سي البشير، فيق راه نهار طلع، فيق. صباح الخير. صباح الخير. زيد نتشاركوا الطعام. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. دير معايا واحد السيد. مرحبا بيا سيدي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ريحة الشفنج شداتني من القفا ديالك، هذاك الشيء اللي جيت عندكم. اسيدي مرحبا بك، زيد نشاركوا الطعام. بسم الله. بسم الله. بسم الله. يا وليدي لا سمحت لا باس، الحمد لله. هذيك العشبه اللي عطيتيني البارح بردات عليا الكحبه، اصبحت لاباس اليوم، الله يرضي عليك. راه زيزون ما كيتكلم ما كيسمع، من شحال هذا هو مسكين بيناتنا وحتى حد ما كيعرف اصله من فصله. من الصباح كتلقاه تيجري ويعجن ويخبز ويطيب باش يوجد الحلويات للدراري الصغار. راه خصك تذوق. وسماه الله مجيمر. جيمر داري يا ولد الناس، عالم الله اش لاحوه هنا مسكين. شكون عرف؟ المهم هو مكمش معانا مسكين. بسم الله. لا اسمح لي انا مريض في السكر. لا غير شرب، راه كلشي مسوس. بسم الله. وسيدي الله يرحم بها الوالدين على هذا الفطور. اسيدي بالصحة والراحة. كتبان ليا واش نتوما برانيين في البلاد؟ اييه. ايوا سيدي مرحبا بكم. مرحبا بكم. الله يبارك فيك. قول لي يا سيدي، واش يمكن نخليو عندك السكان ديالنا؟ السكان؟ ايه مرحبا مرحبا. سي البشير، ويلا نمشيو حتى حنا ندبروا على راسنا. قبل ما نخرجوا نمشيو بعدا نبدلوا حويجاتنا ونتوكلوا على الله. سيدي الله يخلف. سيدي بالصحة والراحة. زدنا عليكم والو بالصحة والراحة. الله يخلف. راك دباك خليه يشرب. انت ادخل سوق راسك، ادخل سوق راسك، عاودني منك. وانت كنت تحشم اصاحبي، انت كنت تحشم. وانت اللي سير. لا الله الله، نوض اسيدي نوض، يلاه نمشيو لشي قهوة ونشربو. نوض. هدوك من واخا والله لا بقات فيك بالله. واخا توقع في لا امك انا بالله. أولا الساعة هاي الفل. جميلة. جميل جميل جميل. شفتي كون جاني في ايامي ملي كنت صحيح، في ايام الحرب وفي ايام لاندوشين، انا هذيك اللوحة اللي لاحني يا تنشدو هو وستة بحالو ونديرهم في قطيب ونشويهم. تبارك الله على عيرود. بو احمد مع الظهر نتلاقاو في الجامع ان شاء الله. ان شاء الله. قارو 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 قارو. شريف فين غادي؟ انت رزق الله. هادو ما تيشروش التوطا هنا، يلاه تحرك. راه عايشين بالكريدي هادو. تنساها بخرى، يلاه زيد. علاش كلشي ولا فيه الشيكي؟ واش انا خويا فيه الجدام؟ علاش ملي كيشوفوا الضعيف كيقلوا منه؟ ياك حنا كنا ولا 9 شهور. شري شي قارو اخويا. واني راك نبرا قلب على شي خدمة، قتلتونا بالطلبه، قلب على شي خدمة. قارو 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 قارو. زيد فيك عيرو، ها هو هو عيرو ديال هذا الفندق. انت مالك؟ مالي؟ جابك فوكادو. ها؟ والله يا امك. صافي حبس حبس، بارك عليه اللي فيه يكفيه. سير ولدي الله يرضي عليك. الله يهنيك، الله يهنيك هذاك الحكاك. وتصور ابو احمد لقيت الخير في حلايقي. قلت لي واش انت ترضى من اللي باك يكبر ويشرف وما بقى فيه ما يدار، يجي واحد يتكرفس عليه؟ قال لي نمشي معك. كنتي تحضر ابو احمد، كنتي. تجي تحضر وتشوف بعينيك. السي البشير، انا ما نقدرش نشوف مضاربة قدامي انا. ابو احمد، ريحه الشوا كاينه هنا. انا هذا واحد الرزيق جابو الله. بسم الله. هذا الشوا. عرفتي شحال بيني وبينه؟ قول بسم الله. بسم الله. يلا. اللي كيكحب بلاتي نشوف بلاتي. صبر واحد دقيقة. الله. دابا شوية شوية تمشي تتعشى معانا، تاكل معانا، تعشاو. نوض نوض يلا معانا، حيد داكشي، نوض زيد زيد. زيد بسم الله. راك حتى عمك بشير، انا صحابك حتى اللي كتكحب. الله. كول كول كول، ما تحشمش. مرحبا بك. شك معنا الطعام. نوض مسامح كريم، نوض يلا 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 يلا، نوض نوض يلا يلا يلا. مرحبا. زيد وليدي زيد. يا مرحبا مرحبا وليدي. زيد قول بسم الله. خذ خذ ما عندك الخريقة، خذ ما عندك، خذ. تقلقش وليدي، زيد تشارك معنا الطعام. داكشي اللي وقع وقع، راه الشيطان الله يهديك الله يهديك الله يهديك الله يهديك. الشيطان ولد الحرام. وقول وقول ولدي، كول كول تنتا كول تنتا. طاحت عليا واحد الفكرة. شنو هي؟ بقولها بالحقها. عندك تبلزها ولا شي حاجة؟ علاش ما نبداوش نديرو ديما نتفرضوا في الكاميلة؟ أي فكرة مزيانة، اش دار لك السيد؟ هذه جاني جميل. أنا اللي درتو أنا معاكم. لا الحمد لله. شوف تاتا، ها ولدي، ها غادي نديرو كاميلة فين نبداو ناكلو، كل واحد يعطي جطو، فهمني؟ هذا هو. فين ماماك بنيتي؟ ما بيتش ماما هنايا. ما بيتش هنايا؟ شحال سخونة الدرس هادي يا بنيتي. نوضي يلا نديك عند الطبيب نحيد هذيك. نوضي. زيدي. حل فمك بنيتي. سكينة. تبعوني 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 تبعوني. زيد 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 اسيدي، زيد زيد. السلام عليكم. زيد اسيدي، يا بسم الله. برك الدريه تما، بركها. جلسي يا بنيتي جلسي. لا ماشي تما، ماشي تما سيدي، ماشي تما. تبعيني يا بنتي تبعيني. ها انت كنديرهم هنايا باش نزيق الدراري. الله. شحال الدريه تبارك الله في عمرها؟ تقريبا عندها واحد 6 سنين. 6 سنين تبارك الله تبارك الله. ها انت يا بنيتي ما تخافيش، هادشي راه غيدوز بحال شريب الماء. حلي فمك. المعلم المعلم ماشي تما، عافاك الجهة اللي بالفوخه. ياك؟ هي. ها هي، بسم الله. ابتسام ابتسام، اويلي فين مشات هادي؟ ابتسام ابتسام، عمي شيلالي. ما بنتلكش ابتسام بنتي؟ لا بنيتي لا. اويلي فين مشات هادي؟ ما تخلعيش، غادي تكون غير خارجه تلعب مع البنات في الزنقة. ابو احمد، ابو احمد، اش كدير بنت الخيانة هنا؟ خلاتها امها بيتها بوحدها، شدتها الدرسه وديتها في سبيل الله حيدتها ليها. لا انت ما عارفش ما زلاخه، لا غادا دير لنا شي فضيحة. نوض نوض يلا نوض نوض. نوضي نوضي يا بنيتي يلا عند امك. نوضي نوضي. الله. ابتسام فين ديتوها؟ ما حشمتوش والله تندعيكم. ياك قلتها لك، قلت لك هادي راه جلاخه. دعينا ما حنا درنا شي حاجة. انا غادي نديها عند الطبيب ندير لها certificat ونشوف شنو درتو ليها. وكوني تحشمي، والسيد دار خير في سبيل الله، دالك بنتك وداها عند الطبيب حيد لها الدرسه، وانت سيره كتمدينا بهاد الهضرة هادي. انت ما بقاش الدرسه بحال. سير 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 يلا دي بنتك. لا حول ولا قوة إلا بالله. 5 6 7 5 6. الله يرحمه. قارو قارو. تتقرو صاحبي. شنو؟ تتقرو. ما بقاش القارو. هذا شنو؟ وبعدو من هذا الويل، واش نتوما قدو؟ انت مالك شد فلوسك وسكتنا. اما بايع سير بحال هاتكم ولا نعيط على البوليس. يلا يلا هضره مازال على وحده اخرى. انتوما les hors zone. أندرا خلصوني. شحال؟ 750 درهم. جميل جميل جميل. أنا هنا. هنا باش تهلا ليا في ذاك الحليق. هذيك راه جبالك باش ما باقيش تفيقوا في الصباح. شد بركي بركي بركي. عجبك؟ مساء الخير عليكم. جيت باش نشارك معكم الطعام. بسم الله. زيد يا بنيتي الرقية زيد. بشوية عليا أنا. بشوية عليك. بسم الله. الله. كارو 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 Monsieur dame, cigarette, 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 monsieur, monsieur. هادو راه ما كيشريوش ال détail. ابا حماد هادو راه مقرجين اكثر منا. الوليد. كارو كارو. الوليد تحرك في حالك من هنا. بعد منا سيدي. وتحرك من هنا وترزق الله، يلا تحرك. سيدي قلت لك بعد مني. اخينا بان ليا ما كيحشمش. يلا زيد معانا. شكون انت سيدي؟ البوليس انا. البوليس؟ زيد. العراني قلت باك. زيد اسكت. قد با زيد بلا ما تكرفص عليك بصح. يلا زيد. زيد معاه سيدي، زيد زيد معاه زيد زيد انا متكرفص عليك. زيد اسكت. زيد زيد. الله يرحم الوالدين. سيدي مرحبا بكم عندنا، يلا تبعوني يلا. وهذا شكرا الله يعاونك. شكرا، الله يجازيك بخير. يلا يلا سلام مع السيد. راكم تحركوا مع الراجل، اش باغيين تخزروا بعضياتكم؟ يلا زيد. زيدوا دخلوا هنا فين غادي تبداو تنعسوا. كاينين البلاكارات هنايا فين غادي تستفوا حوايجكم. بحماد غادي تنعس هنا، البشير غتنعس ليه. لا سيدي انا غنعس هنا. بحال بحال السي البشير. شوف يا سيدي، احنا نعسونا فين ما بغيتو، ما كاين مشكل. وال clim فين هي؟ clim؟ ايه. بغي يقول لك زعما الشراجم اللي كاينين مع البرد اللي كيدخل من هنا ومن هنا بحال عندنا clim. واخا. ولا بابو؟ لا بابو. يكون ولا ما يكونش لا بابو، حنا حتى الميله ما كاينش، وقت الصلاه غادي غنتيمو. اسيدي كلشي كاين، كاين لابابو، كاين الدوش، كاين كل الخير. والتلفزيون. بشير تبعوني. Couleur. تبعوني. خليه تخرج بخير. الله يهديك البشير مع الشيطان، وشوف الناس هما قادين باش ما عطا. السلام عليكم اسيدي. زيدوا دخلوا. هذه هي القاعه فين غادي تبداو ترتاحوا، والتلفزيون. ايوا ولكن ما كنسمع الصوت ديال التلفزيون. وياه، غير وكان كاينين شي ناس هنا اللي عندهم السمع شويه ناقص. اسمح لي، انا كنسمع مزيان، باغي نسمع الصوت ديال التلفزيون. سيدي ما تبقى لنا غير على خاطرك. المهم هاد القاعه غتبداو تاكلوا فيها. الفطور مع 8 الصباح، الغداء مع 12:30، العشاء مع 8 الليل. وال goûter؟ يا سيدي ال goûter كاين، ما تبقى ليا غير على خاطرك، مع 4 العشيه. حيت ال goûter عندي انا مهم. يا سيدي قلت لك ما تبقى غير على خاطرك. يلا زيدوا تبعوني. الا بغيتو تصليو الجامع راه لهيك، بيت الماء مع الدوش كاين لهيك. دابا غادي تمشيو ترتاحوا مع روسكم، وانا غادي نصيفط لكم باش تبدلوا حوايجكم. الله يبارك فيك يا سيدي. والله الا هاد الجمعيه لا زوينه، باقي كاينين المحسنين في الدنيا الحمد لله. لا كون سعفتيني يا ابو حماد، نبداو نخرجوا بالنهار ونجيو نباتوا هنا بالليل. احمد الله وشكره وثبت شويه السي البشير، الله يهديك. ياك دابا اش غادي نديرو؟ انا عيان، انا بغيت غنعس. ياك واخا انا غنمشي نتفرج شويه في التلفزيون، ولكن راه ما عقلتش منين دزنا. حتى سير من هنا طول ودور على يدك اليسر. واخا ونتلاقاو ان شاء الله. السلام عليكم. المدافع الايسر في نادي رشيد جوكلان يعود يشغل مكانه من الجهة اليسرى. يعني من الامور المهمة في المشاركة المغربية في البطولة الافريقية. وهو ما يجعل أي محاولة للالتفاف على الاتفاق مستمسكا للمجلس لإصدار قرارات جديدة قد لا تخلو من إجراءات عقابية. برنامج زوين. الجزيرة. اش كدير؟ التخربيق هادي. شوف اش التخربيق، انا ما كتعجبنيش الكره. ما كنبغيش هادشي كله كاع كله كاع. شوف ايه شنو كتفرج انت بوحدك كله؟ باغي نشوف القهوة والصباح. سيدي راه ندير فيك شرح يدي. ويا حيت يديك اش وقع؟ اش وقع؟ واش هذا باغي يتفرج بوحدو؟ بغينا نشوف القهوة. طلق لهنا، غتفرج لا انت لا هو، كان لا قروده لا كره. وتصلي الظهر راه ودن. ها هي لما نجيب لك ال boxeur. boxeur خصو يجي. ربحتك. ما ربحتينيش، ترى الزهر اللي ربحك. عطيني Doliprane ديالي. كنت تلعب مع Doliprane ديالي؟ لا سيدي. اي حاجة كانت ما تحيد لي شقيقه والسلام. السلام عليكم. ياك ما نعاونك شي شوية في شي. Dégage. نعم. Dégage. مال مال هذاك راه شوية ناقص عقل، دابا يفوتو الحال. هذاك هو الاستاذ عبد الحق ولد حي المحمدي، حياته هي الكتوبه والقرايه. مع 7:30 نيشان كيمشي يفطر، 8 كيرجع لقريتو، مع 10 قد قد كيجمع ليه الخوت وكيبقى يعاود لهم داك الخريف ديال التاريخ، والخوت كيبقاو حالين فمهم فيه. ماشي هو عزيز عليا، كيقول شي كلام مزيان بعض المرات، ولكن بعض المرات كيبقى يخربق. واش الرجالة اللي دوزوا الحرب ديال l'Indochine بحال هذوك اللي غير قراو عليها وسمعوا عليها؟ وهذا هو الحلوف. الحلوف واحد النهار الصباح هنايا ما عرفت منين جا، ما كنحملوش. فين ما نجي نعاود لهم على الحرب ديال l'Indochine كيوقفوا قدامي ما كيخلينيش نكمل. شي نهار اما بيا ولا بيه. وهذاك جابوا ولادو لاحو هنايا وخلاوه، ما عمرهم بقاو زارو. ديما مقابل هذاك ال poteau وتيبقى يقمقم شوية كيغرق في السكوت. اما هذا كان لاباس عليه، سببو الورث، خداو ليه ولادو وسطوه وجاو لاحوه هنايا. الله يستر. اما انت داك الحلوف حسابي معك هو الاخر. ويتي على لوستي مريضه ليا مسكينه. انا تغطي ليا مع راسك باش تسخني وتنوضي. ما عرفتش خويا كيفاش دار حتى لقى المرا بحالك. ايوا شحال عندي من لوسه؟ غير وحده. كضحكي يا فريدة. اي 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 مهليه ليا اختي. ايوا حمد الله اللي لقيتي مرا بحال هادي. فروحه بحال باها. الله يتوحش السي البشير. صافي سكت. الغالية والله يتوحشتو بالتبرزيت ديالو. صافي قلت لك سكت. صافي الحبيبة صافي. كل عيد كنشوف با ما تبكيش صافي. توحشت. كارو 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 كارو. كارو كارو. ايه كارو كارو كارو. اش عندك شي عقل ما تكسبوش انت؟ ماني ساير كنغزز في الحيط ولا كنتنفس على عباد الله. وهذا الشيء اللي كدير فيه انت السي البشير راك طار من تغزاز الحياط. كارو كارو، واش عندك شي عقل ولا ما عندكش؟ كنترزق الله. ترزق الله. واش هادو بقى اليوم على الكارو؟ هادو راهي يبرموك تا ويكميوك. وصافي صافي اسيدي، غنشوف هذاك الكارو عندك هنا، وترى نشوف الكارو. اطلق الكارو. عندك tabac jaune؟ ايه. الوضع كيكملها tabac noir. عندك الوقيد؟ لا. بريكه؟ لا لا عدي. ها هي ها هي. نزيدك، هادو راه كيبغيو الكارو شحال من ال départ. نزيدك حاجة اخرى، هادو اللي باغي تبيع لهم حتى الكارو راه السانس ما يكسبوش، وغادي يصدعوك عا بالكريدي. عندك carnet ديال الكريدي؟ لا. لا. سير بدل ساعة اخرى. كارو. وقلت لك بدل ساعة اخرى وما تبقاش تعاود ليا كارو كارو. كتسمع ولا ما كتسمعش؟ وخلصني بالكارو اللي خدتي ونمشي بحالي. كارو؟ ايه. ها هو الكارو، شتي؟ هو الكارو. بدل ساعة اخرى، بدل ساعة اخرى. كارو كارو. راجع الوقفة انت وانت راك في الارض. لا انت تقعد. يلا. يلا. زيد شوية. ما كاين ما يزيدك، زيد مع الطريق. واخا نكونوا مساجين ما يعطيوناش هاد الماكلة هادي. السي البشير قلي باش ما عطا الله. لا واه سيدي، لا واه سيدي، ماشي معقول هادشي. شنو هو اللي ماشي معقول السي البشير؟ الماكلة. الماكلة؟ وداكشي اللي كيعطيونا المحسنين راه كنفرقوا عليكم. سيدي الله يجازيكم بخير نتوما والمحسنين. اسمع السي البشير، إلا ما عجبك حال كيف دخلتي النهار الاول راه ممكن تخرج. لا ولا ولا والله يسامح، الله يسامح. تاكل. بسم الله. سي البشير، هاد السيد هذا راه واعر، خصنا نعطيوه اتساع ونبعدو منه. هذاك خليه ليا انا هذاك. شوف الله يرحم ديك الوالدين، حنا ما قادرين على صداع ما باغيين نضرب عافاك. رحمة. شو الناس مساكن داروا فيهم الرعب. دخلت عليك والله الا ما خلينا نشربوا جبانيه الحريره في خاطرنا. انا جاي هنا باغي غير ناكل ونشرب ونعس. الله يخليك كول كول. ما واكلش. مالك وقفتي؟ سلم على مول با. اسمحوا خدمة تخص. ما كاين مشكل، كي داير لاباس بخير؟ لا الحاج بخير، لاباس عليك. وإذا ظريفين ظريفين. ما تعرفش وليداتي هنا ندوز معاكم واحد 3 ايام ولا 4 ايام. مرحبا، كيف مرحبا بك، مرحبا الحاج دار دارك، مرحبا بك. بارك الله فيك وليدي، بارك الله. شكرا. راني مشيت. الله يسترك. توحشتكم با، راكم ما كتجيو عندي ديما معايا قريب. حتى انا دوزت حرب ديال الاندوشين. انت شفت صور. دانيال. لا ما فيهاش، انت دوي سي حرب من دشي. معلوم انا غادي نكذب عليك. حاشا حاشا يا الله. هادو ابطال رجال. داك كنعقل واحد العشية كنا مخشين في الدروج، ودنيك ما كتسمع غير السكات، وعينيك ما كتقشع غير الليل. كلشي كان مخلوع، كلشي شاد الخلا، وكلشي كيكون يا ربي غير تبدا la bataille. دابا حنايا كنا كنتسناو العدو يهجم، والعدو كان كيتسنانا حنا نهجمو. وما حدنا كنتسناو والليل كيتجبد كيطوال والخلعه كتكثر. اللي بان في سروالو بان، واللي دارها في سروالو دارها، واللي شداتو البكيه، واللي تفكر وليداتو، واللي تفكر مرتو، اللي جات الحماقيه جاتو بدات كيهضر غير بوحدو. واحد شوية وسط هذاك السكوت كتحس بها جاية جاية، دارها عاوتاني. Dégage. Allez, dégage ici. اليوم غادي ولا بك؟ ابو حماد. نعم. ما بقى خويا جلوس هنا، نجمع حوايجنا ونمشيو فحالنا. هي الاولى. يلا. حبيبي لاباس لاباس عليك. فين هاد الغبرة غبرتوا علينا؟ خلي على الله وصافي. الله توحشناكم. توحشناكم. على سلامتك ابا احمد. على سلامتك سيدي بشير. الله يسلمكم. قولوا لنا فين كنتو؟ كنت انا وبا حماد كنترزقوا الله في جامع الفنا، جاو شي خوت شدونا ودونا لدار العجزة. ولا لا يوريها لشي مسلم. يا تمحنتو تمحنتو بزاف. بوهدي كيبيع الماء مسكين هذا. الماء؟ ايوا دابا راه دير كلشي دخلوا لهم الروبينيات. واش يسحب لك انا خدام مع المغاربة؟ ومع من خدام؟ مع واحد الالماني. الماني؟ كتعرف الالمانية؟ هو كيفهم في العربية. قول لي يا با هدي. نعم. واش بعدا عندك شي وليدات؟ ايه شتي عندي واحد مهندس في باريس، والكبيرة عمده في هولندا، والصغيرة فيهم في الامريكان كيف ديال داكشي ديال البورصة. وهادشي كله عندك؟ واش جالس كدير هنا؟ الكريسه ما غادي نتفرق معها اختي الا وصلتني للقبر. انا بنيتي واحد المعلقة. الله يعطيك الصحة. الصحة والراحة. قولي يا بنيتي رقيه، ديريهاش مني قلت الصواب. علاش ما ديريش واحد مزية تبداي تفيقي في الصباح بكري وتبيعي شي برمه ديال الحريره ولا جوج مع البيض مسلوق؟ ابو حماد عنده الصح، والله الا عنده الصح، عنده الصح. ايوا كون كنت غنديرها ابو حماد كون درتها قبل ما نشد la licence. La licence؟ Oui, en droit français. La licence. سي البشير راه ما غنبداش نبكي ونشكي ونقول لك الظروف والعائلة. انا راه بحالي بحال بزاف ديال البنات اللي جاو لهاد المدينة باش يقراو ولقاو راسهم وحلات في هاد البيعة والشريه. لا رقيه، واش مده هادي وانت كتكمي؟ شوية. علاش؟ لا غير بغيت. نوريك واحد الكمية ديال واحد جوج ديال الناس، يعني جنرال فرانكو وعباس بن فرناس. يا ايه، اريد تشوف، اريد تشوف، اريد تشوف. وريها وريها. انا نوريك، انا نوريك، انا تشوف. ايه. غير هو جنرال فرانكو كان كيحيد الفلتر، وعباس بن فرناس عمره ما كما كاع. لاله رقيه، الا سمحتي لي، بما انك قارية وعندك licence وعطاك الله العلم، علاش ما نديروش واحد المدرسة هنا نجمعوا فيها البنيات والوليدات ديال الحومه، وداك العلم اللي عطاك الله تعاونيهم به. ابو حماد عنده الصح، والله الا عنده الصح. انا غادي ندور على ال clients ديالي كلهم ونجمع الوليدات اللي باغيين يقراو ونجيبهم لك. الصبوره انا اللي غادي نشريها، والله حتى نشريها، نشريها. علاش ما نشريها؟ والله حتى نشريها. وانا والمجمر الكراسة على حسابنا. سي البشير، ايوا انا وياك. انت حل عينيك. نعم سيدي، شوف الناس اش بغات وراك غادي تلقاها، غادي تلقاها. معلوم. الله يجعلها تكون ديال الخير. لا اله الا الله. يا جميل، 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 يا جميل. لا لا لا، عندي تلفازتي. قرو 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 قرو. شنو عندها التلفازه؟ شوف، لا لا لا، قديمة هذه. عطيناها 50 درهم وباكيت ماركيز. شوف، غادي نعطيك باكية ماركيز و20 درهم. انا يلاه بديت. صافي معلم، طلق. ايوا ولا كانت خاسرة. طلع على رقبتي لا خدامه مزيان. شوف، انا ما نعطيك فلوس نجربوها. ان شاء الله، الله يحبك، خدموا عندك الله يحفظك. باني واجي شوف. يلا. والله الا برنامج زين هذا. اجي هادي واحد الفكرة. شنو هي الفكرة سي بشير؟ شنو ندوزو في هذا البرنامج؟ يا واش غادي تقول لهم؟ غادي نقول لهم ولادنا لاحونا والخيريه ما كرمتناش، والزنقه هي اللي لقينا فيها الخير. واسي البشير، ها انتم معنا دابا ما خاصكم خير، وحنا الحمد لله ومع عائلتكم. بارك الله فيكم لاله، ولكن رحنا خصنا نفضحوهم. واسي البشير، انت عزيز قدامنا وحنا نتبعوك. يلا. بسم الله. يلا بسم الله. زيدي بنيتي، زيدي زيدي ابتسام. الو. هذه مدرسة. تبارك الله. البنية ديالها. تبارك الله، تبارك الله. اليوم غادي تاكل الحلوة اللي طيبتها بنتي هبه بيديها. هاي هاي، ايوا تولي بحال شي مويشه. بنتي انا تبارك الله غتولي فنانة. المعلمة اللي كتقرا عندها في المدرسة قالت لي كترسم شي رسوم من داك الشيء الرفيع. ما شفتش الحاج ملي كتعاود الحجايات. ويلي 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 ويلي. عاودي لهم الحبيبة ديالي شي قصة، عاودي. غادي نعاود لكم القصة ديال واحد الراجل اللي عايش واحد الدار في الغابة، هو ومراتو وباه. هاد مراتو كانت زوينة، ولكن الحاجة اللي خايبة فيها هي ما كتحملش ليه باه، وهو كان زوين، ولكن الحاجة اللي خايبة فيه هو ما كيقدر يقول قدام مرتو والو. قالت لي إلا بغيتي نبقاو عايشين بسعادة خاص باك ما يبقاش معانا. فاز في الصباح ودار باه في السلة وهزو فوق دارو، وصل بيه الجبل، وبقى غادي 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 وعيا، والطريق مازال بعيدة. واحد الوقيته قال ليه باه زني اولدي هنا وسير في حالك. قال لها ما عندكش رجلين باش ترجع. قال ليه حطني هنا ودي معاك السلة. قال ليه باه راه ما عمرني ما عاودت لك واحد السر. نتعشاو، نجيب لكم العشاء. مرحبا بكم. بارك الله. بارك الله فيك. الحاج دار داركم. بارك الله فيك. بارك الله. بابا نعم. نكمل لك القصة. لا تنتعشاو من بعد حبيبتي، من بعد. سير خونا الحاج. بسم الله، يلا بسم الله. من بعد يكون فات الفوت. نوض بابا، نوض سير عاوني ماماك. لا سير سير بابا خديتك. الله يقبل ابو احمد. شد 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 شد. شد معايا، شد بلاتي. عطية شي حاجة حلوة، عطية عطية. يلا يلا اخويا، يلا يلا يلا. على سلامتك، على سلامتك. عندنا ماجدي هنا ال banane وال pistache والشوكولات وال fraise. عندنا نعم سيدي شي حاجة spéciale حتى هي ب10 ريال، وكاينة حاجة مليحة بدرهم. ايوا شوف اسيدي، غادي تعطيني شوية من هنا وشوية من هنا وشوية من هنا، وانا غادي نمشي نترزق الله، وانت ادعي معايا الله يجازيك بخير. هاي استنى انا سيدي، ما كاين مشكل. يا ربي. هاي استنى. بسم الله. اسمح لي بزاف، اسمح لي بزاف. بولو glacé la vanille، بولو glacé la vanille، بولو. قال له راه ما عمرني ما عاودت لك واحد السر. هذيك هي السلة اللي لحت فيها جدك. A B D C C D E F. Très bien. يلا واحد فيكم. أميمة. الله يخليك، كنقلبوا على السي البشير. يا السي البشير ساكن هنايا. السي البشير، السي البشير، السي البشير. حاضر. اهلا سي البشير. لا لا لا، لاباس. معك ناس التلفازه. مرحبا، التلفازه ديالنا. مرحبا مرحبا. حنا جينا كما اتفقنا باش نصوروكم فين عايشين وكيفاش عايشين. مرحبا مرحبا، تفضلوا تفضلوا، تبعوني تبعوني. بو حماد. اهلا بو حماد. مرحبا. الله يبارك فيك. هنا فين كنباتوا انا وبو حماد، وكنخلصوا 10 دراهم الواحد الليلة. فوق هذا الكرتون هذا. هنا لالا اول مرة كنشارك الطعام انا وبو حماد في هذه القهوة ديال الدراوش، وهذه هي الشجيره فين كنرتاحوا انا وبو حماد ملي كنبغيو نتصنتوا لعظيماتنا. ديما كتجيو لهنا؟ هي لالا في هذه الساحة فين كنترزقوا الله انا وبو حماد. دابا حنا سالينا هنا، غادا نتصل بولادكم ومن بعد غادا نتصل بكم باش تجيو تصوروا معنا في الدار البيضاء. الله يجازيكم بخير. السلام عليكم دابا. سلام. ايوا ان شاء الله. كيف بدينا نعدوا الامانة نكرموا بعضياتنا ونجمعوا بعضياتنا وعلى القيام صوبا الحمد لله. اي والله مزيان هادي. والله يخلف على الناس ديال التلفازه. اشنو باقي درتو معاهم؟ وسيدي الاتفاقية اللي درنا، هما غادي يحدوا واحد النهار اللي غادي يستدعونا باش نمشيو نصوروا عندهم في التلفزيون. مزيان. ما تنساوش تقولوا لهم الناس راه محنة. انا راه ملي يجيو انا نعاود لهم كل شيء، ما نخبي والو. إيه، يلا بسم الله، بسم الله. يلا سيدي. يلا. بسم الله. لا كل كل كل. بسم الله. عبدو. ما جاكش النعاس؟ منين غنجيب هاد النعاس هذا؟ مالك اش كاين؟ واش هذيك العائلة دي، شحال هذيك من عائلتك شوية. انت، عائلتك ما كتعيقش. من واش داروا ليك؟ باك براسو شي قال لك نبرك معاكم ضياف النبي 3 ايام، هما بركين عندنا 10 ايام. لو راه ديري الدار انا بحال الفندق. اللي تحطات كطير، ما كاين غير بنتك ما بقاش كتلقى راحتها هنا في الدار. عبدو، بدات كتكثر فيك الهضرة، ياك ما بغيتيني نجري على والديا؟ لا، شنو قال لك جري عليهم؟ انا قلت لك سير تهضري معاهم شوية بادب، قولي مرة راجل تا هو خدام وكيجي مسكين عيان كيبغي يرتاح، وكنبغيو نرتاحوا مع بعضياتنا، انا باغي نبرك معاك انا شوية، قولي لهم بحال هكا. شوفاه عندك يجيب لك الله، رانا غادا نفرط في والديا على قبلك، سمعتي؟ امي وبا اعز ما عندي، ولا فكرتي في شي حاجة اخرى راك كتحلم. شتي كضحك؟ ضحك فيا. ما عرفتش علاش داك النهار ما قدرتش نجاوبك كي جاوبتيني دابا. نهار سمعت كلامك جريت على با. اجي بعدا، شحال في عمرك؟ إيه لا كتهضر اكثر من السن ديالك، تبارك الله عليك. بابا ما يعرفش فين تيسكن با جدي. انا عارفه فين كيسكن، ولكن ما غنقولها لكش حتى نتلاقى بكم ومن بعد نمشيو جميع باش نصور اول لقاء مع با جدي. واخا متفقين؟ صافي دابا نقولها ليه. يلا باي باي عليكم، بسلامه. Pasta la vanille, oh le glacé, pasta. الله يرحم الوالدين اخويا الخسلان. هبه، هذا هو الفندق اللي كيسكن فيه با جدي. با جدي، با جدي، با جدي مات. با جدي، با جدي، با جدي، با جدي. اش بغيتي؟ بنشوف الوليد. الوليد ما حشمتيش حتى مات، عاد جي باش تشوفو. وملي اتصلت بك في التليفون وقلت لي خباك في غيبوبة، قلتي لي الا بقى فيك تكلف به تانيت، نسيتي. اسمع السي، هادو ما عائلته، هادو ما فاميلته، وهما عارفين اش خاص يدار. انا راه ما عطوني بندفنو. والله انا شفتي واخا طيح روح مسعود هادي يمشي بحالته. اش بغيتي؟ ودك امك ودك. يلا سيدي، يلا يلا. الله اكبر، الله اكبر. محمد رسول الله، لا اله الا الله، محمد رسول الله، لا اله الا الله، محمد رسول الله، لا اله الا الله، محمد رسول الله. الله الرحمن الرحيم. ياسين القرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. هذه هي النهاية ديال البطل ديالي. تمنيت نلقى لكم شي نهاية سعيدة بحال في جميع القصص اللي كيعاودوا الناس، ولكن القصة ديالي ماشي خيالية، والبطل ديالي بطل ديال بصح. هادشي علاش غادي نخليها هكذا. با جدي مات بحال جميع الابطال الحقيقيين اللي تنساو.